إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. شفتوها المرأة هذيك في الروبورتاج؟ شفناها. باهي هذيك مولودة في مدنين، أصيلة ولاية قفصة. قرت وعاشت وتخرجت من معهد بورقيبة النموذجي في تونس. تونس عطتها بورس، جابت في الباك 1951 وتونس عطتها بورس ومشت لفرنسا. أما المرأة هذيك هي تأطير أجنبي. هي فرصة أجنبية. الفرصة نتاع المرأة هذيك فرصة أجنبية. هي في ثقافة العمل نتاعها ثقافة أمريكية. ثقافة العمل، التفريق بين الحق والواجب. الشفافية، خاطر أنا خدمتي ما سبيسياليتي اللي بازي برينسيبالمون على كيفاش المشاريع الكبرى نجحوها، كيفاش ما نخسروش فيها فلوس، كيفاش كي نقولوا القنطرة الفلتانية باش ندشنوها في 2011 ندشنوها في 2011 مش في 2017. مشيت في امريكا خاطر السبيسياليتي اللي نحب نعملها اداره المشاريع الكبرى مش موجوده في فرنسا، خلينا نبداو من غادي احنا. دونك مشيت لامريكا خدمت كشيرشور اون باراليل باش خلصت قرايتي. اي لانه حنا داير والله هذايا معناها سي ان بوان انتريسون. راهو ما فماش تاثير في تونس في الجامعات التونسيه. دونك كملت القرايه الثانيه، عملت حقوق. هذه زاد حاجه اخرى، كي تبدا مهندس باش تعمل حقوق في الولايات المتحده الامريكيه، فماش علاش ما تنجمش. الوغ لهنايا عندنا ياسر اوني دون لو تري كادري معناها، فهمتني. ومن بعد كي خدمت كشيرشور جي ديفلوبي اون ميثود اللي تخلي المشاريع هذه طريقه عمل اللي المشاريع اللي كومبلكس اللي هما المشاريع الكبرى المعقده. اي المشاريع الكبرى المعقده اللي فيها دي غوفرنمون، دي انتربريز بريفي، دي سوسيتي سيفيل اتسيتيرا اتسيتيرا. كومون لي زورغانيز باش المشروع يصير في الوقت ويصير بتكلفه اقل. هذه الميثود هذه الا يو ان امباكت على الايكونومي امريكان، باش كل مشروع نقصوا منه على الاقل 20% في الكون تاعه. كي جيت نحكي لهنا على ريدكسيون تاع الكون تاع المشاريع في تونس ولا في غير تونس، في برشا بلدان اخرى معناها. هذا وقت اللي رجعت لتونس. اي وقت اللي رجعت لتونس. الخطاب هذايا الخطاب معناها وسي رؤوف بلا حكايه على الفساد معناها. الخطاب هذايا الخطاب ما يتماشاش مع المنظومه الموجوده الحاليه. كونت اون بارل دو فساد، هو راهو الفساد فما الارادي واللا ارادي. ماذا بيا خاصه في موضوع الكفاءات وهجره الادمغه فما فساد لا ارادي. ايش معناها فساد لا ارادي؟ وقت اللي نبدا الاراده السياسيه، وقت اللي هي اولوياتها تنظر مثل منظومه التشغيل، تنظر لها كحل المشاكل الاجتماعيه مش كحل المشاكل الاقتصاديه. هي بيدها الاراده السياسيه تولي تعمل قرارات اللي تخلي الدماغ التونسي الكومبيتونس التونسيه ما عندهاش الكادر اللي تخدم فيه. نعطيك اكزامبل، توا باش نكونوا اسكو اولوياتنا واضحه تو في الاداره التونسيه. انا خير جنبوش انا انجينيور كومبيتون ونخلصها اكثر، والا 5 ميديوكر ونخلصهم اقل. توا انت كمسؤول تو تمشي في هذه ولا في هذه؟ مش في الحلول طبعا. كان انت كمسؤول مقتنع اللي البلاد هذيا لونجان اللي باش يخرجها هو الكفاءة مش عدد التشغيل ولا نسبة التشغيل، النسب والنمو هذيا وتداول دينار كلها دي سيمبتوم، هذا سي دو لا فيفر، سي با لا مالادي اون المام. داكور؟ تمشي في هذه ولا في هذه؟ هذه راهو ساسترادوي بارتو، حتى في علاقتنا احنا تونس تو في منظومة تعاملنا مع الخارج. احنا تو منظومة تعاملنا مع الخارج وحتى يعني سفراءنا يعني وزرتنا رؤساء حكومتنا، اي عبد يمثل الدوله التونسيه كي يتعامل مع الخارج يتعامل نتاع بعقليه تعاوني مش اخدم معايا، عقليه تعطيني مش اخدم معايا. نحب الخارج. راهو نقول لك انا في امريكا علاش نجحت، انا كنت نخدم في شركه امريكيه. داكور، كنت نخدم في شركه امريكيه. عقليه اني نخدم في الشركه الامريكيه حبيت نثور عليها، حبيت نخدم مع الشركه الامريكيه مش نخدم في الشركه الامريكيه. وعملت المشروع نتاعك. بديت المشروع نتاعي اليوم تقريبا شركه كبيره. وعملت عقود حتى مع شركات دوليه كبيره في استخراج النفط. في اظن كما حكيتي في فرنسا، في فرنسا، في مصر، في الافريق دو سود. هي فرنسا بيدها هي، يعني انا دخلت لها الميثود هذه اللي هي موجوده في امريكا، دخلتها لفرنسا تو في السوق بيان سور. باهي كيفاش اعاده، يعني كيفاش نجي للاجنبي ولا للشركه الاجنبيه نقول لها اخدم معايا ما تعاونيش،
مش مزيه راهو باش تخدم معايا. نعمل سكون ابل الهوم ورك نتاعي، نعمل لي دوفوار على ميزون. يعني قبل ما نجي انايا نقعد مع الشركه هذيك نحضر شنو هو لي زانتيري نتاعها، كيفاش في مصلحتها هي تخدم معايا انا تونس. مش بربي يخدم معايا يعمل عليا مزيه ونعملوا شويه دوره هكا في الاسواق ما تعمليش دوره في الاسواق. ما فماش حتى شخص يقود شركه والا دوله والا جمعيه والا مؤسسه اعلاميه ينجم ينجح كي ما يحيطش به عباد خير منه. احنا هنا عندنا العكس. سيس علينا احنا لا العكس والله العظيم معناها صدقني انا نهار اللي نبدا نخدم حتى روحي كريتير بيرسونيل اشخاص اقل منه انا حتى روحي دي كريتير بيرسونيل ما يدوش في المنصب نتاعو. نهار اللي نبدا نخدم مع عباد نحس روحي نعملوا دي ريونيون ما فماش عباد يعني ذا تشالنج. حنا في تونس ما تنجمش لي سالير يطلعوا وقت اللي عندنا اقتصاد مش قاعد ينمو، غير منتج. وقت اللي عندنا الثروه ماهيش قاعده تنمو. شنو هي الثروه؟ احنا باش نطلعوا اكثر فوسفات؟ لا. باش نطلعوا اكثر نفط؟ لا. العقول لازمنا نطلعوا بلوس دونتربرونور، لازمنا نطلعوا بلوس كفاءات، لازمني التوانسه اللي متحرين من عقليه الخارج ومن الخارج اللي هم يمشي في اي بلاد يمشي لها يخلق ثروه. هذاك التونسي نخلق له الانفراستركتور باش يخلق لي ثروه. هذا للاسف ما فماش.